واحد فيكم يستقبل يلا اتصال. كريم يلا. استقبل اتصال. يلا، الو، مساء الخير. الو. اهلين، مساء الخير. مساء النور. مساء الورد. لاباس عليكم؟ مرتاحين؟ الحمد لله، لاباس، انت الحمد لله. لاباس؟ واش هذا كل بالسيف ما نحكموكم، تقول علينا ما نعرفوا نعيطوا. هاكي حكمتينا الحمد لله. ونورتينا. حكمتينا، شكون معنا؟ الحمد لله. شوف عباك جداتي تموتي عليكم، حبت تحكي معاكم، كي حكمتكم ماهيش معايا. ايا. ثومة. سلمي عليها بزاف بزاف، surtout الحلقة تاع اليوم، جبنا تصاور تاع بكري، بالك انتاجاتها وكاع. ها شفت déjà، شفت واحدة قلت كنا من عنابه دوها الاغواط، انا déjà من عنابه. الله يبارك. الله يبارك. قولي لنا برك، هذيك صح من عنابه؟ زعما تاع بكري جوايكم هكا كانوا يلبسوا؟ والله ما سمعتك، عاوديلي. بكري العرايس تاعكم كانوا هكا يلبسوا كيما شفنا la photo؟ والله ما على باليش est-ce que كانوا يلبسوا كيما هاك ولا لا. معليش، صحيتي اي. كريم، يمكن كان عندك سؤال ليها. تفضل ليها. لا، انا كنت حاب، ما تعرفنا على اسمها. ما تعرف. معاكم ياسمين، ياسمين. ياسمين من عنابه، اهلا وسهلا فيكي وبكل اهل عنابه. وبيك خويا، عايشك. ياسمين، راك متابعه السويعه لايف دائما؟ عاود لي. راكي متابعه سويعه لايف دائما؟ ديما نتابع فيكم، درك déjà ني خارجه من امتحان على الرابعة، جاية نجري. امتحان تاعش امتحان؟ انا نقرا طب سنة سادسه. الله. الله يبارك، الله يبارك يبارك. فيك. ما شاء الله. ما شاء الله، إن شاء الله. bon courage، ça va، ça marche. merci bien، عايشك. راكي تسمى غير نيفين دانا. راني نموت عليك، نموت عليك، نموت عليك. يسلمك، تعيشي، ميرسي، ربي يحفظك ان شاء الله. يعيشك، même جداتي يا تموت عليك. سلمي عليها بزاف وربي يحفظها لك ان شاء الله. يسموها يعيشك جداتك، يما، يسموها. يعيشك. الاسم تاع يعيشك. جداتك. شرف كبير اني نحكي معاكم. الاسم تاع جداتك واسمها ياسمين؟ جداتك ياسمين؟ حوريه. آية. حورية. تحية. تحية كبيرة كبيرة حورية. لحورية، الله يطول بعمرها، وهي ما أنا موجودة هلا، رجعي شوفي على الحلقة بالك بالليل على تقول لكم اليوتيوب ما تقول ووريها كريم إياها. وكريم، ما تقولش كريم وكريم، تقول كريمات. كريمان، الله يخلي لك اياها ويطول بعمرها. صح ياسمين، قبل ما يعيشك تروحي أنت bien. احنا تعيش. لازم نستغلوا الوجود تاعك معنا على اساس انك طالبه في الطب، حبينا تعطينا هكاك مواضيع اللي بالك الجزائريين ما يهتموش بهم من côté تاع الطب، حنا نجيبوا معلومات عليهم. سمعتيني ياسمين؟ oui سمعتك كريم. شوف، مجال كبير وواسع. وانا اليوم déjà عقبت امتحان طب تشريح باطني. هذاك مجال شوف. Professionnel ما تاع نقدرولوش ما هذاك. نقدرولوش حنا هذاك، يعني امراض هكا اللي الجزائريين ما يهتموش بها وبالاعراض تاعها. شوف، كاين ياسر دركا تاع الغدد دي كاترة ياسر. صح. كاترة. الغدد ماشي وما همش الغدد. مهتمين بها. انا عندي الغدد جداتي ماهيش الدرقية. مهتمه، ديري les analyses، تبعي منا، تقول لك لا ما عندي والو، لاباس عليا. مم. ايه voilà، حنا نسيو نجيبوا لهم معلومات، نخوفوهم شوية باش يروحوا يجروا يديروا des analyses، ça y est voilà. ان شاء الله، معليش. إن شاء الله. ونشكرك على شكراً الاتصال تاعك. ياسمين، سلمينا بزاف على ماماك حورية، قاني بني تسلم عليك بزاف بزاف. يعيشك، merci bien يما، ربي يعينكم، وش bon نقول لكم courage. Merci، merci bien، تعيشي. الى اللقاء. على خير. شكرا. سلامة. Bye bye، صحة.